تدفعك لأن تكون صاحب همة عالية، وعلى قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم، وتعظم في عين الصغير صغرها، وتصغر في عين العظيم العظائم. تدفعك هذه الهمة العالية إلى التوبة، إلى التوبة، إلى الإنابة، إلى الأوبة، إلى العودة إلى الله سبحانه وتعالى، إلى الرجوع من المعصية إلى الطاعة، من الشر إلى الخير، من الفجور إلى التقوى، من الضلال إلى الهدى، من البعد عن الله إلى القرب من الله سبحانه وتعالى. ولاحظ أن الأمر من الله بالتوبة ليس لأهل الذنوب والمعاصي فحسب، وإنما قال جل جلاله: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. فالأمر بالتوبة من الله جل جلاله ليس للمذنبين والعصاة من أمثالي، وإنما الأمر من الله جل وعلا بالتوبة للمؤمنين، لأن الإيمان يحتاج دوما إلى تجديد، ويحتاج دوما إلى تقوية، ويحتاج دوما إلى تعهد. فالإيمان يزيد بالطاعة كما اتفقنا، وينقص بالمعصية. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ونبينا صلى الله عليه وآله وسلم يقول كما في الحديث الصحيح، في الحديث الذي رواه الحاكم والمستدرك وغيره بسند حسنه شيخنا الألباني رحمه الله تعالى، من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الإيمان لا يخلق يعني لا يبلى، لا يرق، لا يضعف. إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب، فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. يبقى في فرح عند أهل الإيمان باستقبال الشهر، وهذا الفرح بفضل الله تبارك وتعالى يدفعهم بفضل الله إلى أن ينزلوا منزلا آخر من منازل إياك نعبد وإياك نستعين، ومن منازل السير إلى رب العالمين. ينزلون بعد هذا الفرح إلى منزل المحاسبة، فيقفون وقفة صدق مع النفس للمحاسبة فيما مضى، ثم بعد ذلك ينطلقون إلى منزل آخر أو إلى مقام ثالث من مقامات الوصول إلى الله والقرب من الله تبارك وتعالى، ألا وهو مقام الإنابة، ومقام التوبة، ومقام الأوبة إلى الله جل وعلا. ثم بعد ذلك يترجمون كل هذه المقامات في أعمال بقى، في أعمال، في صيام، في غض للبصر، في كف للسان عن الغيبة، عن النميمة، في مداومة على الذكر، أذكار الصباح وأذكار المساء والذكر المطلق، في الحرص على قراءة ورد يومي للقرآن الكريم، في الحرص على ورد يومي في الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، في الحرص على صلاة التراويح لا يفرطون فيها ليلة واحدة، في الحرص على النفقة ولو أنفقوا جنيها واحدا كل يوم فهو يعاهد ربه على النفقة طوال هذا الشهر، حتى لو أنفق طوال الشهر 30 جنيها. رجل فقير لا يملك يعاهد ربه على أن ينفق كل يوم جنيها لله جل وعلا، ينفق في الشهر 30 جنيها فقط. كل هذه أعمال، فهم يترجمون هذه المقامات بالعمل، لأن العمل من الإيمان، لأن العمل من مسمى الإيمان، لا ينفصم العمل عن الإيمان ولا ينفك العمل عن الإيمان على الإطلاق، بل لقد قدم الله العمل في آية فريدة على الإيمان ليلفت أنظارنا إلى مكانة العمل وإلى خطر العمل في فقال سبحانه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. يبقى لازم العمل الآن. عاهد ربك الآن أخي الحبيب، والدي الكريم، أم الفاضلة، أختي الغالية، فلنعاهد ربنا جميعا. نحن عبيد، نحن بشر، لسنا ملائكة بررة، ولسنا أنبياء ورسلا، ولسنا شياطين مردة، ولسنا أحجارا صلدة، بل نحن بشر نحمل نفوسا فيها الحلال والحرام والخير والشر والإقبال والإحجام والفجور والتقوى والطاعة والمعصية. نحن بشر، فلا حرج على الإطلاق أن يزل العبد وأن يذنب، لكن الحرج أن يتمادى، لكن الحرج أن يصر على معصيته، أن يصر على ذنبه. لكن إن زل فليرجع إلى الله وليقبل على الله سبحانه وتعالى، وليترجم هذه المعاني القلبية إلى عمل. هذه بعض البنود التي ذكرتها: المحافظة على الصلوات في جماعة في بيوت الله تبارك وتعالى. ثانيا المحافظة على غض البصر. ثالثا المحافظة على كف اللسان عن الغيبة والنميمة وشهادة الزور والبذاءة من الأقوال. رابعا الكف عن سيء الأخلاق بجميع صورها وأشكالها. خامسا المحافظة على الورد اليومي للقرآن
سادسا المحافظة على الذكر المطلق فضلا عن أذكار الصباح والمساء. سابعا المحافظة على صلاة التراويح. ثامنا المحافظة على إخراج الزكاة. تاسعا المحافظة على الصدقة. عاشرا الإكثار من الإنفاق وإطعام الصائمين من الفقراء والمساكين. 11 أن نجدد النية وأن نطهر الطوية وأن نخلص أقوالنا وأعمالنا لرب البرية، لأن هذه الأعمال لا تقبل إلا بإخلاص. ضف إلى ذلك الشرط 12 أو البند 12 ألا وهو أن يكون عملنا هذا كله سواء كان العمل قلبيا أو عملا للبدن، يعني سواء كان العمل باطنا أو ظاهرا، لابد أن يكون هذا العمل موافقا لهدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذا وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا رمضان وأن يبارك لنا فيه. اللهم بلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم بلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم بلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم تب علينا لنتوب إليك واقبلنا وتقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعنا بفضلك ورحمتك على صيامه وقيامه. اللهم اجعلنا فيه من عتقائك من النار واجعلنا فيه من المقبولين. اللهم إنا نسألك في هذه الأيام الكريمة المباركة أن تغفر لجميع المذنبين من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وأن تتوب على جميع العصاة من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وأن تثبت أهل الطاعة، وأن تحفظنا وإياهم جميعا من الفتن ما ظهر منها ما بطن. وأسألك باسمك الأعظم الذي إن سئلت به أعطيت وإن دعيت به أجبت أن توفقنا إلى الطاعة وأن توفقنا إلى ما تحبه وترضاه. أنت ولي ذلك ومولاه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يقر أعيننا جميعا بنصرة الإسلام وعز المسلمين، وأن يقر أعيننا جميعا بتوحيد صفوف المسلمين في كل مكان، إنه ولي ذلك مولاه. وأسأله أن يجعل بلدنا مصر أمنا أمانا سخاء رخاء وجميع بلاد المسلمين، إنه ولي ذلك والقدر عليه. وأسأله في هذه الليالي المباركة وفي هذه الأيام الفاضلة، أسأله أن يوفق ولاة أمور المسلمين إلى كل ما يحبه ويرضاه، وأن يردهم إلى الحق ردا جميلا، وأن يرزقهم البطانة الصالحة الناصحة النافعة. هو ولي ذلك والقادر عليه. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يستر نساءنا وأن يحفظ بناتنا وأن يصلح شبابنا وأن يهدي أولادنا وأن يربي أولادنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجبر كسرنا واغفر ذنبنا واستر عيبنا وفرج كربنا واكشف همنا وأزل غمنا وتول أمرنا وفك أسرنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تب علينا لنتوب إليك. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تهتك العصم، واغفر لنا الذنوب التي تنزل النقم، واغفر لنا الذنوب التي تحبس الدعاء، واغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء، واغفر لنا الذنوب التي تقطع الرجاء. يا من ذكره دواء ورحمته غناء، ارحم من رأس مالهم الرجاء وسلاحهم البكاء برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الأفاضل، أكتفي بهذا القدر لنقوم جميعا إلى صلاة العشاء، والله سبحانه وتعالى أسأل أن يجمعنا مرة أخرى بإذن الله تعالى في أول يوم من أيام رمضان على خير وطاعة مع أمراض الأمة، لنشخص الداء بدقة وأمانة ولنحدد الدواء بدقة وأمانة. جعلنا الله وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.